السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا صباح النشاط والهمة على احلى الناس، منورين قناتي. لو انت اول مرة تشوفيني، انا رشا الاسيوطي. بصراحة المطبخ زي ما انت شايفاه كان مقلوب، المواعين مالية الحوض والاطباق فوق بعض والحاجات مرمية هنا وهناك، والرخامة مش شايلة اي حاجة تاني. بس مفيش فايدة طبعا. شجعت بقى نفسي، قلت لنفسي يلا يلا رشا، يلا نبدأ كده مع بعض. حطي ايدك كده في المية ونبدأ نغسل المواعين ونخلي المطبخ يرجع بصي قشطة كده وزيرو. انا هنا بدأت بقى الم المواعين اللي متنطورة في كل حتة، وبدأت احطهم كده في الحوض وانزل عليهم مية عادي من الحنفية، بحيث لو في حاجة ناشفة معايا تلين. طبعا ان في حاجات كتير بتبقى مثلا حاجات صلصة، حاجات زي كده تلين معايا في الحوض. من لما الم الرخامة جبت الكيس بقى ولميت كل ازايز بقى البلاستيك وحطيتها في الباسكت. لميت كل حاجة على الرخامة، وخدت الازاز البلاستيك برضو حطيتها برضو في كيس ورميتها، وخدت كل حاجه على الرخامه. بدات ابدا كل حاجه لو ينفع تتحط في مكانها برجعها في مكانها، زي الفوط والزيت، ولو في خل بحط برضو. كل حاجه على الرخامه بقى غسلتها، عطيتها شاور وهتشوفوا معايا. بس فبدات بقى يعني اشطفهم كده شطفه قبل ما انزل عليهم اي صابون او اي حاجه. شطفتهم كده وبدات انزل كل حاجه منهم، لو في بواقي اكل او اي حاجه انا اكون شطفها ميه. انا هنا بقى معايا خلطه كده حلوه بحب اعملها، بتخلي المواعين بتاعتي نظيفه وما بتعبش فيها في النظافه يعني. انا هنا جبت معايا خميره فوريه، حطيت منها معلقه من الخميره الفوريه ومعلقه من ملح الليمون ومعلقه من الكربوناتو، وهحط معاكم معلقتين من صابون سائل، اي صابون عندك يعني، مش لازم صابون فري، اي صابون عندك يعني، ده الصابون السائل بيعمل رغبه. وحطيت معلقه من الخل. طبعا شايفين طبعا الفوران، انا حطيته تحت في الحوض عشان خاطر المواد دي ما ينفعش تنزل على الرخامه، عشان ما ينفعش تنزل على الرخامه يعني. اي حاجه فيها خل او ملح ليمون ما ينفعش معاها الرخامه خالص. طب هتقولي لي انت حطيتها ليه الخميره؟ يعني الناس ما بتحطش خميره في النظافه، لا حطيت لي الخميره. هقول لك انا يا ستي، الخميره بتعمل تفاعل طبيعي مع الميه السخنه اللي انا ضفتها معاكم في الفيديو. يعني حطيت كوبايه من الميه السخنه، بتساعد على تفتيت الدهون العنيده بسرعه يعني، او اي بقايا من الاكل، بتلين اي بقايا من الاكل. بالنسبه للكربونات طبعا انتوا عارفين بيشتغل على زي سائل طبيعي، بينظف وبيفكك الدهون، وبيشيل اي روايح مثلا مش حلوه في المواعين او ثابت او اتركن طبعا عشان الدنيا حر، فبيشيل اي روايح مثلا كريهه. وبالنسبه للخل والملح الليمون ده معقم قوي جدا وبيلمع اي مواد عندك. اي مواد عندك حطي لها بس خل، لو ما عندكيش كل ده حطي خل وملح ليمون، ما عندكيش ملح ليمون حطي خل. الخل لو عندك مواعين الومنيوم تحفه، بيخلي المواعين جديده. الالومنيوم لو عندك مثلا مواعين حطيت لها ميه الالومنيوم او يعني غليتي فيها مكرونه ميه او غليتي فيها فراخ معاكي بتزرق كده، فانا بحط لها معلقتين من الخل، تكب الشوربه هتلاقيها زي ما هي، مش لونها مزرقه كده زي ما انتوا بتشوفوها معاكم. ولو زرقت منك وانت نسيتي تحطي لها خل، تغسلي تحطي في الصابون السائل خل، هترجعها لك برضو جديده خالص. طبعا الخلطة دي حلوة جدا وبتساعد على النظافة طبعا يعني، ونتيجتها حلوة يعني. بصراحة أنا بتعجبني على طول يعني، بستخدمها على طول. أنا كل لما بيخلص عندي الكربونات أو ملح الليمون على طول بجيب غيرهم، إن دول أساسي في البيت يعني، ده زي ما بيقولوا عمود البيت، لازم دول. والخل يعني الحاجات دي هتساعدك جدا على النظافة، مش لازم تقعدي تدعكي في الحاجة عشان تبدأ تلمع لا يعني الناس يعني بدأت نشوف خلطات وحاجات حلوة يعني جديدة معانا بتساعدنا احنا كستات بيت، ان المواعين منقفش كتير في المطبخ ندعك ونهد صحتنا وندي حيلنا عشان خاطر لا احنا نحط حاجات بسيطة كده وتدينا نتيجة حلوة. يعني ليه انا اتعب نفسي مثلا واقعد بالبريل بس، واقعد ادعك ادعك، وبرده البريل مش هيديكي النتيجه زي ما انت تحط مواد تساعد معاكي على النظافه. ما ينفعش ماده حاجه واحده بس تساعدك، لازم تخلي حاجه تاني تساعدك مع النظافه، خلطه كده تعمليها مخصوصه للمواعين. واعمل لكم برده خلطه حلوه جدا ان شاء الله، حلقه بس كده مخصوصه للحاجات اللي هي المحروقه اللي ما بتطلعش بقى دي خالص، ان شاء الله في حلقه جديده كده ابدا اعملها لكم. انا هنا طبعا حطيت برده كربونات وملح ليمون، ان كان برده زودتهم، كان الكميه اللي كنت عاملاها معاكم خلصت. بص شايفين الحاجه كانت ازاي بتلمع، والله العظيم الكاميرا ظلمها فعلا مش مبينه الحاجه يعني على اصولها، وبتدي برده رغوه حلوه جدا.
بيخلي حاجه ترجع زيرو، بالذات الكربونات الخل ده لو عندك اي حاجه تحسيها بهتت كده معاكي، بالذات في الالومنيوم، حطي خل. الخل ده بيرجع الحاجه كأنها جديده بالظبط. وبدات بقى يعني كل ما اغسل مواعين شويه الاقي مواعين تانية طلعت معايا، مش عارفه المواعين دي بتيجي منين اصلا، انا مش عارفه. بس يعني لو حطيت اكل الاقي مواعين برضو طلعت تاني. المطبخ ده ما بيخلصش ابدا في المواعين خالص نهائي، والله المستعان يعني. انا هنا كنت صاحيه من الساعه، عملت المنبه على الساعه 6، زي ما انتوا شايفين المطبخ كان بص بايظ خالص يعني. انا يعني بص ابص له كده ارجع تاني، ما بقى مش عايزه اعمل حاجه يعني. والفتره اللي انا سبت فيها المطبخ دي كنت يعني تعبانه، والنفسيه مش جايه معايا خالص ان أنا يعني اقف وانضف الكلام ده. في ساعات كده بتيجي علينا اوقات بيبقى الواحد مش عايز يقف اصلا ولا ينضف ولا يعمل حاجه يعني. تحسي كده يعني المود بتاعه قافل، بس من امتى تعرفيش يعني. ساعات بتحصل يعني. فانا سبته كده، اهملت المطبخ. طبعا المطبخ لازم كل يوم يعني تكون ايدك فيه. ويعني بدأت رحت دخلت كده صحيت يعني على الساعة، طبعا المنبه رن عليا على الساعة 6 الصبح. طبعا ما قدرتش طبعا اصحى يعني، فصحيت على الساعة 8. بدأت اشتغل عليه من الساعة 8. طبعا الروتين ده كان يوم الجمعة الصبح. بدأت اصحى كده قبل صلاة ظهر الجمعة كده، وبدأت انضف طبعا عشان حتى الواحد يبقى يصلي كده، يبقى الدنيا رايقة كده. وانا من النوع لما بحس المطبخ كده نضيف بحس ان الشقة كلها نظيفة، حتى لو كانت الشقة كلها مكركبة، بس بالنسبة لي المطبخ ده طول ما هو نظيف البيت كله عندي نظيف خلاص كده. انا المطبخ ده عمل لي يعني بصي في حياتي كده ازمه في حياتي. لازم المطبخ ينضف عشان احس ان البيت كله نضيف. لو منضفه الشقه كلها وده مش نظيف، انا حاسه كده ما عملتش حاجه. بصي انا مسكت هنا الرخامه، قعدت المع فيها وغسلتها وحطيت شاور كده للزرع الصناعي، بحيث ان يبقى كل حاجه هتبقى نظيفه معايا، ونرجع الحاجه في مكانها نظيف. طبعا ايه الروتين بالمره بقى، انضف بالمره. انا لما بقف انضف يلا بالمره. وهنا بدأت أرجع كل حاجة في مكانها، وبدأت أحس كده إحساس إن بدأ المطبخ ينضف معايا. وهنا بقى دخلت على البوتاجاز بقى، شلت كل العيون بتاعته وحطيتهم في طبق، وحطيت الكربونات والملح الليمون والخل والصابون السائل والمية اللي بتغلي، وضفت عليهم العيون. من يعني أدعك معاكم المطبخ كده ونرجع تاني مع بعض. وهنا بدأت أحس بقى شعور إن خلاص كده إن الدنيا كلها بقى بقت بتزغرط قدامي بقى، خلاص كده البوتاجاز خلص. طبعا أكتر حاجة اللي بيكون فيها دهون برضو البوتاجاز يعني. ودي يا جماعة دي قلاية كهربائية، يعني لو انتوا حابين اعمل لكم ريفيو عنها ابقى اعمل لكم ريفيو عنها. بصي دي في البيت دراع اليمين، في البطاطس، في البانيه، في طبعا في الفراخ الستريبس، اي حاجه مثلا فيها يعني قلي طبعا بالزيت. دي يعني بصراحه خطيره يعني، متبهدليش برضو البوتاجاز زي الاول يعني، وحلوه جدا وعمليه جدا خالص. طبعا شفت الدهون كان منظرها ازاي وبقت ازاي بقى، بقت بيضه. الاول كانت صفرة وكانت عليها كميه دهون فظيعه. هي يعني ابقى ان شاء الله اعمل لكم ريفيو عنها، واعمل لكم ابدا اعمل لكم فيها حاجات. هنا بقى بدات بقى اخد كل كان برضو الزباله دي كانت قاعده لمده اسبوع برضو ما نزلتش ارميها طبعا. ما كانش ليا نفس زي ما قلت لكم لاي حاجه اصلا يعني. بدات المها وكنست المطبخ كده قلت انضفه معاكم. وبعد كده رحت جايبه طبق بلاستيك كده ان شاء الله هيبان معاكم في الفيديو، وحطيت فيه ميه سخنه، وحطيت فيه كورلكس الوان واريال او اوكسي اي حاجه عندك بحيث تدي رغوه معاكي. وبدات كده بالمقشه امسكها وادعك بيها الارض كده بحيث تنضف معايا، ان كان لو في دهون معاكي ولا اي حاجه برضو تنضف معاكي يعني. وريحه الاوكسي ده بيخلي ريحه المطبخ، حاسه المطبخ كده ان انا غسلت كله بسبب قوام الرغوه الكبيره اللي بيعملها الاوكسي. بصراحه بتبقى تحفه. وبدات بقى زي ما انت شايفه مسكت السيراميك فرمته فرمه محترمه، بحيث لو في اي حاجه اطلعها. وبرده بالسلك برده برده طبعا مش باين معاكم في الفيديو، بس انا بالسلك المواعين اللي هو الناعم مسكته برده وقعدت ادعك في السيراميك، لو في حاجه لازقه يعني ولا كده بطلعها معاكم. لو وصلت معايا لحد هنا متنسيش تعملي اشتراك في القناه وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.
ولو في اي حاجة حابة تتكلمي عنها او اي حاجة يعني بخصوص المطبخ بتاعي تفيديني باي معلومة، ياريت تكتبيلي في الكومنتات، وان شاء الله باذن الله اشوفك المرة الجاية على خير باذن الله. ودلوقتي النتيجة النهائية زي ما انت شايفة، ايه رأيكم؟ بجد بجد يعني احساس تحفة.